اخويا بصحتك يا محمد، بصحتك. سلمك سفيان، والله سفيان ما متهلي فيا، بصح مانيش غاية كاع. علاش كاين؟ ما عجبكش ولا شنو؟ لا لا لا، الحمد لله. ما عجبكش ولا كيفاه؟ انا ما نجموش ناكل بلا ناكل وما مخلي وحدها. كيفاه؟ دوك حنا ناكلوا هنا وما راهي وحدها في الدار. ايه صح، ندوا لها معليش. لا معليش، دوك خليها. ربي يحفظك سفيان وربي يعطيكم ما تتمنى ان شاء الله. الله انا والله يحفظك. نهار ما كليتش بلا ما. الله يبارك. شفت في واحد العباد ياكلوا بلا والديهم. كيفاه؟ شفت واحد العباد ياكلوا بلا والديهم. تكون مسافر ولا تكون بعيد normal صح؟ هذيك normal، بصح كي تكون هكا. ايه حدا الدار ولا قادر تدي لها واه. عيب والله، لو واحد شتاها دريم متفارق وحده. كيفاه فارق ساكن وحده؟ واه. زعما متزوج وساكن وحده؟ واه. ايه. والله لا جاب دجاجه من الثقل. مدلها دجاجه من الثقه. واه. ايو. ايوه، وامها مسكينه مريضه، شريت لها انا نص دجاجه وعطيتها لامها تاكل. او والله. والله. سبحان الله. احسن من بيه ما تسين الذري يقول لك. ايه. هذه هي سفين، تهلاو في والديكم وربي يجازيكم. انا شو نهار ما كليتش بلا يا اخي، شني البارح كليت la crème، ديت لها ما la crème. ايه الله الا يبارك. تشهد الحق. لا لا، على بالي واه. والله تسمى هي مسكين. تكون معك تاكل في رحبه ولا تدي تاكل تماك؟ واه. الله انا يبارك. انا يا ناكل كنا كاين ندير ما معي. الله يبارك، الله يبارك. انا عمري ولا ما كليتش بلا ما كاع. الله يبارك، الله يبارك. ندير ماني. راكم ندوا لها واحد إن الحاجة شاء اللي الله. ناكل منها ندي منها لما. ندوا لها واحد ان شاء الله ساندويتش، وندوا للدراري ثاني خاطك صغار إن ربي شاء الله. يحفظك سفيان. الله يحفظك إن ربي شاء يعطيكم الله. ما تتمنى ان شاء الله وراكم رابحين. راك رابحين ان شاء الله، الله يحفظك. نشوف فيك على بالك، وصيهم وصيهم وصيهم، والله نشوف فيك. طاعة الوالدين خير منهم.